يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. ألا تخرج أيها الأمير بين الناس تشاركهم بهجة العيد وتطوف في إشبيلية فتشهد أي حسن وبهجة تجلت فيهما؟ الواجب يقتضيني أن أقف مع أبي الملك في مجلسه أتقبل مباركة أعيان إشبيلية بالعيد. وددت يا ابن عمار أن أشاركك في لهوك هذا، إلا أن للإمارة أعباء. أما أنا فلا أقضي يوم العيد في مجلس، فأذن لي. أعاده الله عليك باليمن والبركة. ها هو ابن زيدون، والله لو أتيح له أن يقضي العيد مع طيبة الذكر واللاذة لما حضر إلى مجلس الملك. جعله الله عيدك سعيدا، وعده عليك أيها الأمير وعلى مولاي المعتبر وعلى إشبيلية وسائر ديار الأندلس وكافة المسلمين بالخير واليمن والبركة. بورك فيك أيها الوزير. السلام عليكم. أهلا بالرميكية. ويحك، أليس لي اسم أخاطب به؟ معذرة، إنما لشدة تمسك مولاك بك صرت تعرفين بنسبتك إليه. وإني لست في داره الآن. أتدرين، لو أن مولاك يتخلى عنك لما بقي واحد في إشبيلية إلا وتمنى أن تكوني في داره، حتى لو بلغ فيك أغلى الأثمان. فحمدا لله إذن على تمسك رميك بن حجاج بي. وأنت قد شهدتك يوما في حانته تغنين وسمعت غناءك. دعك منها فإنها لن تكلمك، إنها تغني وحسب. لله در رميك، قد جمع الحسن كله في داره، حسن القد والوجه هنا، وحسن الصوت والغناء هنا، وهكذا الدنيا لكل نصيبه منها وحظه فيها. ألا تلتفت إلى حاجتي أم أذهب عنك؟ حاجتك؟ وما رانا شيئا ينقصك. نريد آخر ما توصل إليك من الطيوب. طيوب؟ الطيوب تزداد طيبا وتطيبا بك. نذهب عنك إذن إلى غيرك. بل انتظرا. كثر علينا الناس يا ابن زيدون. إنه العيد يا مولاي. جعله الله مباركا. فماذا يا ابن زيدون إن أرحتنا من هذا بسماع بعض شعرك؟ حبا وكرامة يا مولاي، إنما لا أتقدم بالقول على الأمير محمد. بل أنت سيده يا أبا الوليد، وما لنت القوافي لمثلك في الأندلس كلها. هذه شهادة أعتز بها، ليس من الأمير وحسب بل من الشاعر أيها الأمير. كفاكما امتداحا لبعضكما بعضا، فقد أرجعت مجلس الشعر إلى مجلس أنس ومنادبة. قل لي يا أبا الوليد، هل أعددتم لمسيري إلى رندة؟ نعم يا مولاي، إنما لم تعلمنا متى يكون. قد قرب، فمنذ زمن تشغلنا إشبيلية عن كل ما عداها. ائتوني بالبريد. إنه العيد يا مولاي. يا أبا الوليد، العيد يكون لعامة الناس، للرعية، وأولو الأمر لهم مواقيت لا تتطابق مع مواقيت الرعية. قبائل تعدو على قبائل، ولا أدري لماذا يتقاتلون ويتخاصمون وتسفك دماء على أديم هذه الصحراء. أي مطمع في صحراء قاحلة ممتدة.
ليس تنازعا على الصحراء، بل تنازع نفوس أهلها. صدقت يا ابنة شافين. علمت أن يحيى بن إبراهيم قصد هذا العام مكة حاجا، رغم ما هم عليه أهل جدالة من التنكر لفرائض الدين. أترانا أصلح حالا هنا في لمتونة؟ أليست كل قبائل سمهاجة على هذا التنكر؟ انظر إلى حال غمارة وبرغواتا وما نسمعه عن الزناتيين، وكأننا والله في جاهلية جديدة لقد تمكنت منا. بل هذه أشد قتاما من تلك، فتلك كانت على جهل بشريعة الله وهديه، أما هذه فإنكار لها بعد علم بها. بلغت يا ابنة شافين. لا أيها الأمير، وفي النفس أكثر مما على اللسان، فأذن لي. إلى أين؟ ضاقت نفسي فأخرج إلى الخلاء أفرج عنها. انتظروا، نفترق هنا. إلى أين؟ إلى الحانة، فقد تعلمت صوتا جديدا أحب أن أتقنه هناك قبل أن تكتظ الحانة بالخمر. ما أدراك أنها تكتظ؟ أتجتذبهم الخمر أم يجتذبهم غناؤك؟ لا أدري، ولكنهم صاموا الشهر كله ويطلبون سهرا يمتعهم ويشجيهم، وليس لهم عندي غير صوتي. ألا تذهبين معي؟ ويحك، تدرين أنني لا أرتاد الحانات، وأنني أحب أن ألزم دار مولانا رومي. أدري، ولكني لا أدري متى يأتي من يأخذك من هناك ومن يكون. إلى اللقاء. يوسف، إلى أين؟ أراك خارج. كلما سمعت عن حالنا ولا حيلة لنا فيها ضاقت نفسي. سأخرج لأهيم على أديم هذه الصحراء، فإنها أكثر أنسا مما يلوب في نفسي. لا تتوغل بعيدا، فإن رجالا من جدالة يترصدوننا. إن ظفروا بك وحيدا منفردا قتلت. لست وحيدا ولا منفردا يا أبا بكر. نعم، أرى معك سيفك وقوسك. بل معي من هو أقوى مني وأقوى من سيفي. المؤمن لا يكون وحيدا. لا، ربما كان هناك من هو أشد حاجة إلى هذا الصيد مني.
ما كان له أن يرد آبارنا. إن هي إلا بئر جافة في قلب الصحراء لا ماء فيها. ولكن إن اشترى أحدهم على هذه يشترئ غيره على غيرها. بلى، خصوصا إن كان من قبائل لمتونة. ونحن من قبائل جدالة وأبناء عمومة، فكلنا من جدع واحد من صنهاجة. وإن سالت بيننا الدماء، هذه شريعة الصحراء، انسى ذكرها، ما هو إلا عابر النكرة. أترى أن قومه قد يلحقون بنا لثأر؟ إن علموا بأمره، ثم وإن يكن فإننا لهم. لسنا أكفاء لقتال فرسان لمتونة. لا يخدعك هؤلاء، جدالة لا تنهزم أمام لمتونة، ثم لا يهم قتل رجل منهم، إنه حدث عابر تطويه رمال الصحراء وينسى. الله أكبر. إن اشتعلت حرب الاسترداد فلن تنطفئ نارها أو يخمد وأدها إلا بالقضاء على ممالك الأندلس كلها. لا يبقى على أرض أسبانيا عربي أو مسلم، ولا يحدثني أحد بالمهاونة، فلن نبقي أثرا للأندلسيين على هذه الأرض. لما لا نكتفي يا سيدي بخضوع ملوك الدويلات وأمراء الولايات لسلطانك، وما نأخذه من ممالك الأندلس من الجزية على الأقل في هذه المرحلة؟ أية مرحلة؟ قبلت بالجزية وبأموال العرب والمسلمين لتقوية جيشنا ومملكتنا، وهذه مرحلة انتهت. سيظلون خاضعين يدفعون الجزية صاغرين، وهم يتهيئون للرحيل عن أرض أسبانيا أو الموت والفناء، وليس بين هذين خيار آخر. أنا في قشتالة، وقد توحدت ممالك الأسبان كلها في يدي، ليون وجليقة وأرغون ونافار، جبهة واحدة موحدة للقضاء على ممالك المسلمين ودحرهم وإخراجهم. ولكن بيننا وبينهم عهود ومواثيق يا سيدي. كفى يا بيدرو. يا سيدي، منذ انهيار ما كان يسمى بالدولة الأموية الموحدة. لا تذكر هذا يا راميرو. أقول هذا لأذكر ما بعده يا سيدي، فقد تفتت ما كان يسميه العرب بالأندلس إلى دويلات وممالك متناحرة فيما بينها. ما هذا الذي تريد قوله؟ هذا أمر نعرفه. فيما مضى كنا متناحرين وكان العرب المسلمون متماسكين، والآن قد انقلب الوضع. فلماذا يا سيدي لا ندعهم لما بينهم من تناحر وصراعات واقتتال يقضي به بعضهم على بعض؟ نحن من يجب أن يقضي عليهم. إنها حرب الاسترداد ولا خيار غيرها. أما تلك العهود والمواثيق التي ذكرتها فتذهب بها الحرب التي ستذهب بهم. كل نصر نحققه يقود إلى نصر أكبر، وكل هزيمة تلحق بهم تقودهم إلى هزيمة أدهى. لقد استطعنا بحروب محدودة لا تصل إلى حد الحرب الشاملة أن نوسع حدود مملكتنا، وأن نضيق رقعة أولئك المسلمين، وأن نسيطر على معظم قلاع الحدود. وبعد استرداد مدينة بازو ومدينة سامورا وما فعلناه بهاتين المدينتين دب الهلع في قلوب الآخرين، فاضطروا إلى مهادنتنا ودفع الجزية. وما كدنا نحاصر إشبيليا حتى أرغمنا ملكها المعتضد أقوى ملوك الأندلس على الخضوع ودفع الجزية. أفرض سلطاني على من يسمون أنفسهم بملوك الأندلس وتشيرون علي بالتوقف. لا، لن أتوقف. لن أتوقف إلا على شاطئ البحر في أقصى نقطة من شبه الجزيرة، لأشهد جثة آخر عربي ومسلم ترمى إلى أسماك البحر. لم تقل شيئا يا ألفونسو. عبرت عما في نفسي يا سيدي. فإن تركت هذا العرش يوما
أتركه وأنا مطمئن لأنك ستواصل حرب الاسترداد حتى إخراجهم أو فنائهم. أرجو أن يطول عمرك وأن لا يطيل بقاءهم، فتشهد بنفسك خروج آخر عربي مسلم من أرض إسبانيا. هنالك أمر علينا أن نستغله. الصراع والتناحر بين العرب والبربر، أقصد بين الملوك والأمراء العرب وبين الملوك والأمراء البربر، كان الإسلام يجمعهم ويوحد بينهم، وخف أثره بينهم، فارتدوا إلى عصبياتهم لنوسع هذا الخرق بينهم ونؤجج صراعاتهم. هذا سلاح آخر في حربنا. سيدي الملك، رسول من روما يحمل رسالة قداسة البابا إليك. أدخله إلى قاعة الملوك. ألفونسو. إلى أين أيها الأمير؟ نهار يغوي بالتنزه، صفت سماؤه ورق نسيمه. فأين تقصد؟ ضفاف نهر إشبيليا عند الوادي الكبير. تحب أن ترتاد تلك البقعة من أرض إشبيليا؟ إنها صبوة الماء وجاذبيته. ظننت أنك اليوم تجلس مجلس أبيك الملك في غيابه. لا طاقة لي على مجالس الحكم، فقد ضاقت نفسي ولن تطول غيبة أبي، فتعلق الأمور لحين رجوعه. فهيا. أذكرت أنه ذهب إلى مرور؟ لزيارة صاحبها ابن نوح، وبعدها إلى رند صاحبة ابن قرة. أميران بربريان. أجل. فلما يسعى إليهما؟ ما وقف عن الطواف بديار الأندلس. هذان أميران بربريان يتربصان به وكارهان له. دعك من هذا يا ابن عمار. قلت لك أريد أن أطرح عن نفسي أمور الحكم وصراعات الحكام والممالك، وها أنت ذا تغرقني فيها. فهيا هيا قبل أن ينقضي هذا النهار وتميل شمسه. ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. ما حسبت أنكما تبقيان. وكنا لنعلم بأن رسالة تبلغ سيدنا الملك من قداسة الحبر الأعظم في روما ولا يشدنا الشوق لمعرفة ما تحمله. إن أذن لنا سيدنا أن نطلع على مضمونها. طال انتظارنا لهذه الرسالة، وما بلغني منذ زمن خير منها. قداسة البابا يشد من عزمنا ويبارك حربنا على العرب المسلمين لإخراجهم من إسبانيا، ويبارك كل ما نقوم به لبلوغ غايتنا. إنها حرب مقدسة. علمت أيضا من حامل الرسالة أن هناك استنفارا يسري في أوروبا من أجل هجمة على الشرق العربي الإسلامي لاستخلاص الأماكن المقدسة من أيديهم. إننا حزن مباركة قداسة البابا. إن حرب الاسترداد مقدسة، وعلينا أن نعد لها لنرتقي إلى قداستها.
هذا صيد يومي لك ولإخوتك. ها؟ انظر إلى صفحة الماء يا ابن عمار، وما يفعل بها النسيم الرخي. فماذا تقول في هذا؟ أنظر صامتا ولا أقول. وأنت الشاعر؟ يصمت الشاعر أمام جمال هذه الطبيعة، فإنها هي القصيدة، ولا يبلغها قول من نثر أو شعر. بل قل. أنت الشاعر الشاعر أيها الأمير، ولا قول لشاعر قبل قولك. أقول إذن وتجيز أنت قولي. صنع الريح من الماء زرد. أكمل البيت يا ابن عمار. كيف أكمل وقد صعبت الأمر علي؟ صنع الريح من الماء زرد. أي درع لقتال انجمد. انتظري. ماذا كنت تفعلين؟ أيلحظ الأمير فتاة من عامة الناس؟ لا يقدر أمير أو ملك أن يغفل عن هذا الجمال وهذه الفتنة. فغفلت عن سرعة بديهتي أيها الأمير، بعد أن أعجزت شاعر إشبيلية بن عمار. تعرفيننا إذا؟ أعرفكما وتجهلانني. فمن أنت؟ اعتماد، إن كان الاسم يكفي. اعتماد من؟ ملك ولهذا أيها الأمير. أريد أن أعرف، ولا يحق لك أن تخفي، فأنت من اقتحمت علينا خلوتنا. أكانت خلوة؟ قولي. سيفجعك أن تعرف. أسأل وتجيبي. ليس لكل الأسئلة أجوبة أيها الأمير. فأبدأ بأبسطها. ألك زوج؟ هذا أبسطها؟ لا، فليس للجارية زوج. أما قلت لك سيفجعك أن تعرف. فمن مولاك؟ رميك بن حجاج، ولهذا يسمونني اعتماد الرميكية. أيتخلى عنك هذا الذي ذكرتي، رميك بن حجاج؟ ما هذا السؤال أيها الأمير؟ خميرة كل ما بعده. فليس من اليسير على امرئ أن يتخلى عنك بعد أن وقع نظره عليك. أيها الأمير، رأيتني رؤية عابرة في لقاء مصادفة، فأنزلتني هذه المنزلة. أخشى أن يطول الأمر فترى مني غير ما تراه الآن، فأذن لي، علي أن أذهب. لا بأس، اذهبي، فإن صورتك باقية. ما بك يا يوسف؟ تكثر الصمت. ألا تجهر بما في نفسك؟ منذ تلك الساعة التي رأيت فيها الفارس القتيل مطروحا على الأرض في الصحراء ووريته، والدماء تصطخب في عروقي ولا أقدر أن أردها، وما ساءني إلا أنه قتل غيلة وغدرا، فقد كان سيفه في خمده لم يجرد. وما عرفت من يكون؟ لم أعرفه بذاته، إنما تيقنت أنه من لمتونة، من عباءته ولثامه. أشرت عليك أن نجرد سيوفا عليهم فما وافقتني. لا نعرف من قتله. أليس من جدالة؟ فهو ثأر أعمى إذن،
لا يا أبا بكر، لا نقابل سوء فعلهم بأسوأ منه، لا، وليس غايتنا أن تسيل الدماء بين القبائل في مثل هذا، فإنها والله جاهلية، نريد القصاص لا الثأر. ليت كل من كان في مثل شدة بأسك له رجاحة عقلك. أتدري يا أبا بكر، بدت أنفر من الخروج بعيدا في الصحراء على حب لها، لكي لا يقع في ما لا أطيق حمل وزره. وإن خرجت معك على ألا نبتعد. ما كنت أنتظر مثل هذا الاستقبال، وما لقيت مثل هذه الحفاوة إلا في مرور وأركش، ولقيت أكثر منه في رندة. معذرة يا مولاي على بساطة وتواضع هذا المكان الذي لا يليق بمقامك، لكنها ديار من ديارك، وأهلها بعض من أهلك، وما شهدته منهم إلا بعض ما يكنونه لك ولمقامك. وقد اجتمع لك كبار وأعيان البربر في مرور ورندة وغيرهم ليعبروا للمعتضد بالله بن عباد ملك إشبيلية عن الولاء. بارك الله فيك وفيهم يا ابن قرة. أتلقاهم الآن إنهم على تلهف للقائك؟ لا، أمهلهم للراحة وأمهل نفسي للاستعداد. إذن أذهب أنا إليهم، فأذن لي. إن لم يأخذني النوم بعد هجعة قصيرة ألحق بك، فقد هدني السفر والترحال. مولاي. رميك بن حجاج، أتعرفه؟ من أعيان إشبيلية. اذهب إليه إذن واسأله إن كان يتخلى عنها. أبلغت منك هذا الحد في لقاء عابر قصير؟ أذهب إليه بنفسي؟ لا، بل أنا أفعل. وما يطلبه ثمنا لها يضاعف له. لا يكون مولاها رميك طامعا، بل قد يسره أن يقدم جارية من جواريه طواعية بلا منة أو ثمن، لتكون بين جوار قصر مولاه المعتضد وابنه الأمير محمد. لا أريدها جارية يا ابن عمار، بل زوجة. زوجة؟ نعم، أعتقها وأتزوجها. أيها الأمير، لا تزد على ما قلت. أتفعل أم أفعل؟ بل يسرني أن أكون في خدمة الأمير والأميرة، وأن أجمع بينهما. ألا نحتفل أيها الأمير؟ الندماء والشعراء ينتظرون في قاعة السمر. وهل ابن زيدون بينهم؟ معاذ الله، لو كان بينهم لما كنت. فيما غيظك من ابن زيدون؟ ألأنه صاحب الوزارتين ووزير أبي الملك، أم لصيته الشعري؟ أي صيت شعري؟ وهل قال ابن زيدون شعرا ذا قيمة إلا شعره الرخو في تذلله لولائه؟ ويحك يا ابن عمار، لا تبدأ بنفث سموم أقوالك والليل في أوله، وما تمكن الخمر منك بعد. بل أقولها على صحو. أنا لا أقر لشاعر في إشبيلية بل في الأندلس كلها فوق منزلة إلا أنت أيها الأمير الشاعر، وكل من عداك دوني. أما للخمر فقول آخر أدخره لها. فلا تنسيك ما طلبته منك؟ اعتماد جارية رميك بن حجاج اليوم، وزوج الأمير محمد بن عباد غدا، فاحرص كيف تذكرها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أين المعتضد ملك إشبيلية وقد جمعتنا للقائه؟ هجع إلى استراحة قصيرة سيأتي بعدها للقائكم. بل نرجو أن لا ينهض أبدا من هجعته هذه فتكون هجعة الموت. ماذا تقول يا ابن خرزون؟ لست وحدي من يقول هذا، بل نقوله كلنا. فاجلس.
من القادم إلينا؟ حين يقترب منا سنعرف من يكون. لا أوافق على ما تخططون. يا ابن قرة، أندع الكبش الأقرن يفلت من أيدينا وينجو بحياته بعد أن قاده حتفه إلينا ونادته منيته فلبى؟ هذا كبش سمين ساقه الله إليكم، والله لو أنفقتم عليه أموال الأندلس ما قدرتم على استدراجه، إنه شيطان الأندلس. وقد قادته غفلته ليقع في أيدينا، فلا ندعه حيا، وإذا ما قتل خلصت البلاد لنا. وإنه بين أيدينا الآن، فإن كان راقدا نجعلها رقدته الأخيرة والأبدية. لا والله لا فعلنا هذا ولا رضينا به. رجل قصدنا ضيفا ونزل بيننا مستأمنا أن نغدر به ونقتله. إننا إن قتلنا ضيفنا وخفرنا ذمتنا نستنزل لعنة الله وغضب القوم. بل يغفر الله ويرضى بقتل المعتضد ويحمد القوم لنا فعلنا. لن يحدث هذا في داري. إن كنتم تريدون الخلاص منه فسيروا له جندكم ورجالكم، أما أن تأخذوه غدرا هنا فلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كلنا شوق لرؤيتك والوقوف بين يديك يا مولاي الملك. وبي مثل ما بكم. أين تراني حظيت بمثل هذه الحفاوة يا ابن قرة؟ أنت في دارك وبين أهلك وإخوانك أيها الملك، ولك علينا الإكبار والولاء. هل لي بقرطاس وقلم يا ابن قرة؟ أجل يا مولاي، أحضر القرطاس والقلم لمولانا الملك، ولكن لأية غاية؟ أريد أن تكتب لي أسماء القوم وقبلة كل اسم ما نأمر به من أعطيات من أموال وأفراس وجواري وعبيد. قد غمرتنا بفضلك يا مولاي. قبالة ما غمرتموني به من حفاوة وترحيب. وليبعث كل منكم برجل من عنده إلى قصرنا في إشبيليا لنرسل معه الأعطيات. دمت أيها الملك ذخرا لنا ولإشبيليا ولبلاد الأندلس كلها. ألا تفق يا ابن عمار من هذا الذي أنت فيه؟ لا ينقذني من نشوة الليل غير ضوء النهار، لأنتظر فيه نشوة ليل آخر. أفق من هذا الذي يذهب بعقلك واستمع إليه. لتحدثني عنه. أجل، لأحدثك عنه. احتجت إلى كؤوس وراء كؤوس مترعاة بالصهباء لتذهب بعقلي، وأنت ما قربت الكأس حتى. وما كنت أحسب أن نظرة من جارية تغسل الثياب على نار تذهب بعقل الأمير. كف عن هذر السكارى هذا وأصغي إلي. بل أنا لدي ما أقوله أيها الأمير، إن كنت تسمع. أعرف ما ستقوله. إن هذه الفتاة ليست فتاة، إنها امرأة وجارية. لماذا لا تأخذها من مولاها رميك وتضمها إلى جوار القصر إن كانت قد وقعت في نفسك هذا الموضع؟ لأنني أريدها زوجة لا جارية. أمر الأمير نافذ. فسر إلى دار رميك بن حجاج إذن بعد أن تغسل عنك أثر سكرك هذا، وانقل إليه رغبتي بشراء اعتماد بضعف ما يطلب، وتعتق الليلة لتتهيأ لما سيكون بعدها. ما الذي يضحكك؟ ماذا إن اشتريتها واتخذتها جارية لي؟ اللعنة عليك أيها الشاعر الفاجر. والله لولا أنني أدرك أن ما تنطق به الآن هو لسان السكر الذي أطاح بعقلك لأطحت برأسك الليلة. ألهذا الحد ملكت عليك نفسك يا أبا القاسم؟ وما هي إلا نظرة وكلمة؟
لا شأن لك بهذا. فماذا إن صارت غدا في جوارك؟ عندها ستكون أميرتك وزوجة أميرك. ما كنا نحسب أن الأمير يحيى رأس قبائل جدالة يكون بيننا في ليلة شاردة من الزمن كهذه. ألستم من جدالة أنتم؟ فيما ابتعادكم عن القوم؟ الفرسان لا يقرون في مكان، فأما خروج لقتال أو خروج لطراد، وإلا عتبت علينا سيوفنا وخيولنا. أو لقتل عابر السبيل، أما زلتم على هذا؟ إن تجرأ ودخل أرضنا أو اقترب من آبارنا لا يمنع الماء عن عطشان إلا إذا كان من لمتونة. والنفس التي حرم الله قتلها إلا بالحق نقتله بحقنا عليه ألا يقترب من آبارنا. وحق الله يطالبنا به الله. إنك راجع من ديار الحجاز، يبدو أنها أنستك شريعة الصحراء. الحمد لله الذي يسر لي أداء فريضته. أما زال الناس يتكبدون المشاق ويجتازون الفيافي ويخوضون البحار ليطوفوا حول ذلك البيت العتيق؟ ويحكم وما تقولون، هذه فريضة. الحج ركن من أركان الإسلام، ألستم مسلمين أنتم؟ يقال عنا هذا ونسمى به، ولكن فرائضه كثيرة ونضيق بها. نأخذ من الدين ما يروقنا ونترك ما لا يروقنا. قل لي أيها الأمير، أم ندعوك بالحاج؟ ماذا أفادنا هذا الدين الذي غزانا من مشرق الأرض إلى مغربها؟ ألا ترون فيه حياة الدنيا وثواب الآخرة ونعيمها؟ أما حياة الدنيا فهي بين أيدينا، وأما نعيم الآخرة ففي الغيب، وإن نعما عاجلة خير من ثواب مؤجل. غفر الله لكم وتاب عليكم. كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. إلى أين أيها الأمير؟ أفارقكم فلا مكوث لي بينكم. فإلى أين؟ أي الطرق أسلك لبلوغ زاوية أبي عمران الفاسي؟ حقا تقصده لتسمعه أم لتسمع منه؟ إذا كنت تقصد قبائل غمارة فإن رأس القوم حميم بن سكم قد أمر وحيه أن ينزل عليه قرآنا آخر بلسان بربري، وخفف عنهم الفرائض، صلاتان فقط ولا حج ولا صوم. قاتله الله. ولما يقاتله؟ هو يسود قومه ويدعو لديانته، وإنها لتروقنا لولا بعد الشقة بيننا. ولا سبيل لنا إليه، فغمارة تعادي جدالة، وجدالة تعادي لمتونة، ولمتونة تعادي مسوفة. أرأيتم؟ بهذا يختلف الإسلام. لقد ألف بين القلوب وجعل المؤمنين إخوة وساوى بين الناس وجعل الفضل في التقوى، ولكنه أكثر من الفرائض لبلوغ التقوى والفضل. ويحك يا جارية، أتريدين من أبي القاسم محمد ابن الملك المعتضد ملك إشبيلية ورأس ملوك الأندلس أن يأتي بنفسه إلى دار رميك بن حجاج من أجل هذا؟ لا يأتي لأجل رميك ولا إلى داره، بل يأتي لأجلي، فهو الذي بادر ولست أنا. وإذا رجعت عما جئت به؟ أرجع أنا إلى ما كنت عليه ولا سوء فيه. ألا يكفيك أنه بعث صاحبه ونديمه وصفيه ورأس شعراء الأندلس؟ رأس شعراء الأندلس عجز عن أن يجيز بيتا من الشعر ويكمل. ويحك! أنت جئت لتسامى بن حجاج في ثمني، وقد ضعفته له. أمرت بأن تفعل، وأمرت بأن أعتقك. لا أعتق على يدك يا ابن عمار. اعتماد لا تعتق وتصير حرة بالإنابة. فليأتي صاحب الشأن. كيف وجدت القوم أيها الملك؟ ظاهرهم أم باطنهم؟ ألهم ظاهر وباطن؟ لكل إنسان ظاهر وباطن، وقد انكشف لي ظاهرهم. أريد أن أكشف ما خفي علي. أرى أن تمد مكوثك هنا. لا يا ابن قرة،
أريد أن أغادر عند انبلاج الغد، ولكن قل لي، هؤلاء الذين اجتمعوا إلي هم كل أعيان البربر في رندا ومرور؟ وغيرهما، ليسوا كلهم، إنما هؤلاء أبرزهم. اسمع يا ابن قرة، أريدك بعد أيام من عودتي وبعد أن تصلهم أعطياتي أن تصحب القوم معك إلى حاضرة ملكنا في إشبيلية لكي أستطيع أن أستضيفهم وأحتفي بهم. أترى هذا ضروريا أيها الملك؟ ليست الضرورة، بل هو سعي لتوثيق العرى. أجل. سأدخل لإغفاءة قصيرة، فغدا عندي سفر طويل. أهذا ما قالت؟ قصدت أن تخفض من قدرك. لا أحد يخفض من قدري يا ابن عمار، بل أرادت أن ترفع من قدرها، وهذا يعجبني فيها. سأذهب إليها بنفسي، ولكن بعد أن يعود أبي الملك إلى قصره وأنفك مما وضعني فيه.